شلونكم متابعيني؟ اليوم الثاني من رمضان، ان شاء الله صيام مقبول، افطار شهي. اليوم راح اسوي فطوري تشريب دجاج وتمن وشعرية وبرياني عليه. هنا انا خليت الدجاج وراح اضيف البهارات، خليت كاري وكركم وماجي دجاج وملح، خليت لهم بصلتين. هنا راح اقطع البتيتة والبطاطا. هنا أنا راح ابدي اسوي التمن. هنا راح اسوي الحشوة اول، خليت البطاطا وراح اخلي البصل وشعرية والبزلية والجزر. هنا أنا نسوي زلاطة صحية، جزر، وخليت هنا أنا لهانة كلهن برشتين، طماطة راح احط هنا الطماطة. هنا أنا راح اخلطهم، راح اخلي عليه ليمون او ملح. وهاي هنا أنا مالتنا السفرة الفطور، ننتظر الأذان إن شاء الله حتى نفطر. إن شاء الله صيام مقبول على الكل وعلى الجميع، يا رب يعافيكم ويشافيكم إن شاء الله، ويحفظ الجميع على هذا الشهر المبارك. ويوم فيديو مالتي سريع وسهل وبسيط، إن شاء الله يعجبكم، ولا تنسوني باللايك والاشتراك قناة أكلاتنا الدوش. نجي هنا ورا الفطور، شي يكون شاي مهيل وحار من ايدنا الدوش. ما يحلى الفطور اذا ما يكون وراه شاي طيب. انا راح اصب الشاي الي. وهذا هنا حلب جابوا لنا اياه جيراننا هسه ورا الفطور. مكوناته هو كلش طيب، كان مكوناته بسكت وكاكاو وهاي التزيين الفوقه، يعني انا حبيته طيب بس ما اكلت هواية. وهنا مالتنا الرزنامة والصبورة الصغيرة. اليوم الثاني من رمضان المبارك علينا وعليكم إن شاء الله. قلب يوم أصفر، يوميا قلب لون. ربي يحفظكم ويبارك فيكم يا ربي، على الجميع وعلى الأمة الإسلامية يا رب العالمين يا الله. لا هنا خلص معنا الفيديو، وصلنا نهاية الفيديو. اليوم مالتي الفيديو سهل وبسيط، ولا تنسون باللايك والاشتراك. ونكمل الشاي مالتنا والحلا.